السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة جاي لكم بفيديو جديد وحاجة جديدة إن شاء الله تعالى. معانا الغسالة أوتوماتيك إيديال. فيها مشكلة بسيطة، الحلة مش بتلف. الموتور شغال وكل حاجة شغالة والموتور مش بيلف. الحلة مش بتلف. طبعا الموضوع ده بيكون العيب من الكوندنسر اللي هو ده اهو. بيكون فيه مكتوب ليه رقم هنا اهو. طبعا ده رقمه 16، ادي الرقم مكتوب هنا ومكتوب برضو رقم هنا اهو 16 اهو. نعدله كده طريقة فكه طبعا سهلة. بتفك الباب اللي من فوق، الغطا اللي من فوق بمسمارين هنا اهو. تمام، مسامير اهي هنا اهو، وادي مسمار تاني هنا. والكوندنسر سهل، يعني في ناس صناعية بتفك ده كله عشان تطلعه، عشان بيبقى شابك بوكسة الأسلاك، لكن هو القفيز بتاعه سهل جدا اهو. بتفكه وبتطلعه كده، تديله حركة كده شوية وتروح مطلع الكوندنسر زي كده. طبعا الكوندنسر ده هنروح عند واحد صنايعي مثلا بيبيعه، وهنغيره وهنوريكم طريقة التغيير بتاعته ان شاء الله بإذن الله تعالى برضو في الفيديو.